انا دابا تنهضر معاك ها هما الحمد لله. نطلبوا ربي الله يرحمنا برحمته، نطلبوا ربي الله يرحمنا برحمته، زعما هادشي نطلبوا ربي الله يرحمنا برحمته، زعما لا اله الا الله محمد رسول الله. واحد الاحساس خايب، احساس غريب وخايب وفي شي شكل ما نقدرش نقول لك. على ولادي، وليداتي ناعسين والعماره راك عارف ما تجي فين تهبط، كتقول انا premier étage الا طاحت العمارة كي غادي دير، ما عندكش كيفاش غدير. وليداتك كنقول للراجل خرجني بعدا غير الوليدات، حتى الا هبطت العمارة انا ماشي مشكل، بعدا وليداتي راه يهربهم، باهم عنده يقدر يجري، انا الغلط ما نقدرش نجري، بقيت كنخاف وناعسين. هذه ناضت مخلوعه كتقول لي ماما مالكي مالكي، كنقول لها بنتي غير سكتي ما كاين والو ما كاين والو، صافي غير خرجنا للزنقه عاد حسيت بشوية د الراحة. وهكا كل هبه فيا الخوف، كنقول دابا هي طاحت هاد العمارة ولا هاد العمارة، قلنا بعدا هنايا شوية، بعدا راه حدا البحر، بعدا على الاقل تينا متنا هاج علينا البحر، بعدا غيلقاو ما ينقذوا، ما الا طاحوا على العمارة كي غيديروا يجبدوك. راك شتي الاحداث اللي وقعت في تركيا ما فيك ما يتجبد. وهذا الشيء اش غنقول لك، الحمد لله الحمد لله. ولد الخلعة جالسين ما بينا ما علينا، جات الاولى خفيفة، انا قلت يمكن مع الشقة وتماره يمكن غير الدوخه جاتني، صافي شوية الثانية مجهده، مشى التريه تحركوا، السرجم هكا تزعزع، كانوا وليداتي ناعسين، بقيت كنقول لراجلي اعتق اعتق هز الوليدات، اعتق بعدا غير هرب الوليدات، انا غادي نجي موراك. ايوا وخرجنا تنتجاراو تلقينا الناس كلشي برا، الزلزال الزلزال، هربنا تما للعمارات بعدا، عتقنا شوية هنا، جينا جلسنا هنايا. دابا قال لك يمكن غتعاود شي وحده اخرى، شي وحده، كلشي كيعيط قبيلة ما بغاش يشد التليفون كاع، ما بغاش يشد الخط نهائيا، عيينا عياو يعيطوا هما نعيطوا حنا والو، انا عندي العائلة في وجده، عياو يعيطوا والو، عاد شد لك على الوالدة مسكينه كاتبكي، قلت لها بنتي سيري بعدو غير حدا العمارات، صافي جبت وليداتي وجينا فرشنا هنايا، عاد راجلي جاب لنا قريعه الماء وحنا جالسين. ايوا اخويا خلعنا هذا الشيء الصراحة الله، وحنا جالسين في القهوة مع شي الدراري، ايوا تخلعنا في هذا الشيء، الله يحضر السلامة وصافي، والله يدير شي التاويل ديال الخير وصافي. انا تخلعنا الصراحة الله، هذا الشيء راه بزاف، ما عمرنا شفنا كاع هذا الشيء كاع، الله ما عمرنا شفنا هذا الشيء اللي وقع لنا هاد المدة كاع، الله يحفظ وصافي، الله يرحمنا من عنده وصافي. ايوا نطلبوا الله السلامة والعافية، والله لا كلشي بخير، الله لا تا هما راه هما في التماره، الله يتصل معاهم كاملين، حيت راه تخلعنا هذا الشيء الصراحة الله، حيت رانا ما فخبرنا والو، حتى حسينا بشي حاجة مشات وجات، الله يحضر السلامة وصافي، ونطلبوا الله السلامة والعافية ان شاء الله، وكلشي لجميع المسلمين، والله ينصر سيدنا محمد ان شاء الله. المهم كنا غاديين ما علينا ما بينا كندورو شوية هنا، جيت la gare شوية كيبان لينا دوك الحدايد ديال la gare كيتحركوا. المهم انا ما حسيتش بشي حاجة في الارض هكا ولا، المهم حسينا بالحدايد ديال la gare كيتحركوا بحال هكا، قلنا يكون شي ريح ولا شي حاجة مجد. شوية كيبانوا لنا الناس خارجين من ديورهم كيجريو وخارجين من القهاوي وكلشي يعني خارج مخلوع، والناس يعني كلشي خرج، مشينا جات l'OCO، جات كلشي يعني خارج، كلشي جالس على برا، ونطلبوا السلامة والحمد لله على كل حال، ونتمناو ما ترجعش هاد الهزة هادي ونبقاو بسلام. وحركه ولا هزه ارضية خفيفة، حسيت بها بانها خفيفة لان بنت لي التريه كتحرك شوية، ما درتش شي رد فعل زعما مخلوع ولا شي حاجة، على حساب الاولاد الصغار وعلى حساب المراة والليل هذا والاخر، بقيت في بلاصتي، وهذا هو اللي كاين. العائلة ديالي كتعيط وكتسول والامور دازت سلامات الحمد لله الحمد لله. على الصعيد الوطني يمكن راه هاد الهزة راه كبيرة على الصعيد الوطني، حنا فقنا بها مجهده في ال troisième étage، كانت شوية قوية. لا ضروري خص الاحتياط، خص اولا يخرجوا الى le plus possible، خص يخويو خاصة المناطق العالية، الاماكن اللي فيها العمارات خص يخويو. بحال درك الرباط راه الناس على برا c'est bon مزيان، ولكن الناس خص على الاقل يبعدوا واحد الفترة زمنية حتى يتاكدوا بانه الهزة راه وقفات. واتصلنا بانه راه الصعيد راه مراكش وكازا واكادير، و le centre je crois كان في مراكش على ما حسب داكشي اللي عطاو، le centre كان في مراكش. والحمد لله سلامات هنا على الرباط، الحمد لله سلامات، ما وقعوش خسائر ولا لحد الان. هزه كانت قوية ولكن الحمد لله سلامات، كلشي سلامات. بالنسبة للناس فشي ناس هبطوا مخلوعين من الدور ديالهم، وان ما كان طرا لهم والو، راك عارف. بالنسبة ضروري كتطمئن على الاحوال ديال الدار ديالك، العائله، الجيران حتى هما. والله يستر والله يحفظ جميع المسلمين، وشكرا. كنت مع الدراري حدا البحر تنحس بالارض تهزات واحد شويه، كانوا نيت معايا الدراري راه هما شادين هنا كلشي. ناضوا الناس اللي كانوا جالسين حدايا تخلعوا حتى هما، ناضوا مشاو في حالهم كاع، كلشي مشى لديورو باش يطمئن على والديه وخوتو. المهم الحمد لله، اللهم لك الحمد على هذا الشيء هذا. واتصلت بالوالديه ديالي والوالدة والوالد وطمأنت عليهم، والحمد لله ما وقع لهم والو، الحمد لله. الحمد لله، نشكروه على هذا الزلزال الخفيف اللي جا البلاد ديالنا وضرب في المملكة كاملة، والحمد لله ما وقع باس، ما كانش اضرار، اللهم لك الحمد. وكما كتشوف عباد الله كاع تخلعوا، حنا والدينا وخوتنا كاملين حنا تخلعنا عليهم، والناس اللي كنعرفوا واللي كنحبوا، الاصدقاء والاحباب و la famille، والحمد لله ما كاينش شي اضرار، اللهم لك الحمد، ونطلبوا الله السلامة، وهذا هو اللي كاين، والله يدير شي شاويد خير، هذا هو اللي كاين.